شكو ماكو شباب، وياكم نشوان ناهل من قناة نشوان ناهل. ادري الاسم فيكة. واليوم حلقة تسألني الخامسة، واليوم راح نبدي يعني معظم الاسئلة اللي جتيني، اكثر من 100 سؤال اجوي، يعني نصهم تخليني او لو خيروك تمسح قناتك. فخلينا نبدي بالاسئلة بالحلقة هسه ويلا. Running! اذا السؤال الاول خلينا نشوف السؤال، يقول: كم كان عمرك من كان عمرك 10 سنوات؟ okay، هذا يحتاج التحضيرات. خل احسب كم. كان عمري 10 سنوات. السؤال الثاني من احمد اكس 13، يقول: لو كانت حياتك حلم، ايش راح تسوي؟ well، probably راح اقوم من الحلم. سؤال من ليمون، يقول: ليش من تصور مقطع تاكل لبان؟ ها؟ ما اعرف. سؤال من يزن جيمر، يقول: لو حياتك كتاب، شو راح تسميه؟ يمكن راح اسميه فيك لايف. Where the hood, where the hood, where the hood at? Had a nigga in the cut with a wood. السؤال الأخير من مصطفى بلاي ستيشن 4 أكشن، يقول: شنو الشيء اللي تحبه في البنات؟ أول شيء بالبداية خلينا نجي الأشياء اللي ما نحبها بالبنات: التسوق مدة 5 ساعات، ال5 كيلوات مكياج، روح جيب الطماطم، روح جيب الصمون، blah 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 blah. هسه خلينا نجي للشغلات اللي نحبها بالبنات. ولا شيء، ايه ولا شيء. اذا يا شباب، هذا كان المقطع، اتمنى عجبكم واتمنى همين نوصل هذا الفيديو 200 like. وانا كان وياكم ناشي او نشوان ناهل. صفحتي على الفيسبوك راح يكون رابط مالتها بالوصف، سووا لها like، يمكن راح يكون اكو live streaming او يعني شيء. فهذا كان الفيديو، اتمنى عجبكم. كان وياكم ناشي او نشوان ناهل، مع السلامه.